بس يجي وقت الدراسة ببلش الصريخ، بيوقف قدام كتبه ومش عارف من وين بده يبلش. بتحسي انه يائس وما بتعرفي شو بدك تعملي، بدك تصرخي عليه ولا كيف بدك تساعديه. لازم تعرفي انه دماغ ال ADHD عنده صعوبة يخطط الأمور صح ويبدأ بالمهمة، مش لأنه كسول، مش لأنه عم يتحداكي، لأنه ما بيعرف كيف يبلش. جربي أسلوب الخطوات الصغيرة، يعني إنجاز صغير. عنده homework math 5 مسائل، بدأي بمسألة واحدة، خلينا نشوف قد ايه بتاخد وقت، وبالتالي ما تنسي تكافئيه بعد ما تخلص أول مسألة، ومنكفي المسألة الثانية. إذا بدك تتعلم استراتيجيات أكثر كيف ممكن تزيدي انتباه هيدا الولد وتحسني أدائه الأكاديمي، بدأنا دورة اسمها بين الفوضى والتنظيم، رح تحبيها ورح تساعدك كتير. اسألي عنها، وما تنسي تحطي لي بال comment شو أكتر إنجاز فرح ابنك مؤخراً.